مدينة مغربية تعرفت بعاصمة المساجد ومن أقدم المدن على مر التاريخ. نقدروا نقولوا عليها كتصدر جمال الإسلام للعالم. واش هذه المدينة مدينة كتر على باقي مدن المغرب؟ تبعوا الفيديو حتى التالي باش تعرفوا الإجابة. مدينة وجدة، المدينة الألفية، هي أكبر مدينة في شرق المغرب، والمؤسس ديالها زيري بن عطية، وهي مدينة جاية في الحدود المغربية الجزائرية، واحتلت المرتبة الأولى محليا وإفريقيا والثانية عالميا، لحقاش فيها أكثر من 400 جامع. داكشي علاش ولاو كيسميوها مدينة المساجد. من أهم المساجد اللي فيها المسجد الأعظم، هو مسجد تاريخي كيرجع لأكثر من 7 ديال القرون، وكيتميز بجمالية العمارة، البناء والأشكال الهندسية ديالو. كل عائلة تقدر تمشي تصلي في المسجد حدا دارها، حيت المغرب خصص تقريبا مسجد لكل 300 دار. وكما كيقولوا: من تربى على شيء شاب عليه. وانتم شحال عندكم من جامع في الحومه ديالكم؟